تعالوا بقى يا بنات، جايبه لكم النهارده حاجه حلوه قوي هتعجبكم. هي ازاي توفري وتعملي من صدر الفرخه اكلتين. بجد حاجه حلوه قوي. تعالوا بقى نشوف هنعمل ايه مع بعض. وباقي الصدور يا بنات اللي هي الفراخ هقطعهم بقى حتت صغيره واحطهم في الكبه، اطحنهم مع البصل ونعمل كفته وبرجر. انا قطعت اهو البصل اهو يا بنات، كده طحنا البصل اهو. هي حطيت بصلتين حلوين كبار كده، واحط بقى عليهم الفراخ. ممكن تقطعيه صغير كده يبقى مكعبات وتعمليه شيش طاووق. وطبعا اللي انا هفرمه معاكم هنا قطعته برضو صغير عشان يبقى سهل على المفرمه. معانا بقى التوابل يا بنات، نص معلقه كمون ونص معلقه ملح. وطبعا معاكي معلقه كبيره بيكنج باودر عادي، لو عايزه تحطيه حار عادي حطيه، بس انا حاطاه عادي. ومعايا بهارات فراخ كده يا بنات اهو. بعد ما حطيت لها كل التوابل وطحنتها هحطها بقى في اي حاجه عندي، واحط عليها معلقتين من البقسماط. وحطيتها يا بنات معلقتين بقسماط عشان الم بيه الفراخ معايا. خلاص يا بنات اهو عجنتها، هبتدي بقى نشكلها. شايفين يا بنات ما شاء الله الكميه، عمل كميه حلوه قوي. ده برجر اهو، برجر فراخ. وده كفتة فراخ اهي ما شاء الله جميلة. يا بنات لو مش هتعرفي تظبطيها، اي غطا عندك بتاع اي حاجة، مثلا غطا زي ده كده ولا اي حاجة، وحطي فيه كيس وادهنيه زيت بس بسيط كده. هي اول مرة ادهني زيت وخلاص، مش هتدهنيش تاني. واعملي الكفتة، هي مش هتلزق معاكي، حتى لو ما حطيتيش هي مش هتلزق معاكي. كده يا بنات هكون خلصت معاكم. يا رب يكون الفيديو عجبكم. اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. مع السلامة.